عسل طبيعي خاص للكحة وضيق يعني التنفس. هذا العسل الطبيعي مستخلص من الأعشاب الطبيعية والطبية، والعسل يعني الطبيعي يعالج السعال وضيق التنفس، يعالج بحة الصوت، ويقضي على الالتهاب الحلق والحنجرة، ويعالج أمراض الربو والأمراض الزكام، ويدعم الجهاز المناعة، ويقوي جهاز يعني المناعة. هذا العسل يستعمله الكبار والصغار الأعراض اللي أنا ذكرت لكم. لطلب هذا المنتوج سواء داخل البلد أو خارج البلد ما عليكم إلا تتواصلوا معي عبر الواتساب، وراح يوصلكم أين ما كنتم إن شاء الله.